Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. Dans ce nouveau cours, on va voir les règles liées à la formation du pluriel. مرحبا بكم مجددا في درس آخر من سلسلة دروس تعليم اللغة الفرنسية للمبتدئين. في هذا الدرس سوف نرى قواعد خاصة بالجمع في اللغة الفرنسية. وكبداية لدينا كقاعدة عامة للجمع وهي كالتالي. La règle générale ou la qaïda al-amma, la règle générale consiste à ajouter à la fin du mot un S ou X qui est la marque du pluriel, sauf pour les mots qui se terminent par un S, X ou Z qui restent tels qu'ils sont. Je répète, la règle générale consiste à ajouter à la fin du mot un S ou X, c'est-à-dire la lettre S ou bien la lettre X, qui est la marque du pluriel, sauf pour les mots qui se terminent par un S, X ou Z qui restent tels qu'ils sont. C'est-à-dire أو معنى هذا يعني نضيف إلى آخر الكلمة الحرف S أو X اللذان يعتبران علامة للجمع في اللغة الفرنسية باستثناء الكلمات التي تنتهي بالحرف S أو X أو Z فهي تبقى كما هي في الجمع. لدينا كأمثلة des exemples pour cette règle générale. لدينا في المفرد كلمات في المفرد وكلمات في الجمع، والتغيير الذي يطرأ عليهم في الجمع باللون الأحمر، فهو بارز باللون الأحمر. لدينا في المفرد ككلمة أولى كلمة ثانية في المفرد بوا، كلمة ثالثة ني، وكلمة رابعة بخي. في الجمع أصبحت في الجمع avec S à la fin، يعني أضفنا الحرف S à la fin. بالنسبة للكلمات التي تنتهي ب S أو X أو Z أو الحرف Z كما قلنا في القاعدة، فهو فهذه الكلمات لا تتغير في الجمع. ولدينا كمثال لهذه الكلمات بوا كما ترون ينتهي بالحرف S في المفرد، بقيت هذه الكلمة كما هي في الجمع. نفس الشيء بالنسبة لني بقيت كما هي في الجمع، وكذلك بالنسبة لبخي بقي كما هو في الجمع، يعني حافظ على نفس التركيبة في الجمع، لأن هذه الكلمات تنتهي كما قلنا بالأحرف التالية S أو X أو Z. هذه كما قلت قاعدة عامة. بالنسبة للكلمات المركبة لدينا قاعدة خاصة بالكلمات المركبة وهي كما يلي. Pour les mots composés, يعني les mots composés الكلمات المركبة, le pluriel se forme comme pour les mots simples, sauf quelques exceptions. يعني الكلمات المركبة فالجمع يعني تتبع نفس القاعدة التي رأينا، القاعدة العامة التي رأينا في البداية، يعني نضيف الحرف S إلى آخر الكلمة إلا في بعض الحالات sauf quelques exceptions. لدينا كمثال لهذه الكلمات المركبة أو les mots composés. لدينا في المفرد haut-parleur يعني هذه الكلمة تتكون من كلمتين هو et parleur. في الجمع أضفنا S كما ترون باللون الأحمر إلى نهاية الكلمة. Dans des cas particuliers, des mots s'écrivent au pluriel en modifiant leur terminaison. يعني في بعض الحالات تتغير نهاية الكلمة عند الجمع، يعني لا تتبع القاعدة التي رأينا في البداية، وهي القاعدة العامة التي تتمثل في إضافة الحرف S أو X إلى نهاية الكلمة. بالنسبة للكلمات التي قلنا أنها يتغير يعني آخرها في الجمع،
لدينا هنا مجموعة من الكلمات التي تتغير عند الجمع. لدينا كمجموعة أولى، أولا لدينا في الخانة الأولى لا terminaison des mots، يعني نهاية الكلمة أو الكلمات. الخانة الثانية لو singulier أو المفرد. والخانة الثالثة في الجمع وتجمع بين خانتين كا جينيرال يعني حالة عامة، وكا بارتيكولير يعني حالة خاصة. يعني حالة عامة يعني الكلمات التي تتبع القاعدة العامة التي رأينا، واللو كا بارتيكولير أو الحالة الخاصة يعني متى يطرأ التغيير، أو مثال لهذه الكلمات التي يطرأ عليها التغيير عند الجمع. سوف نرى كل مجموعة على حدة. المجموعة الأولى وهي الكلمات التي تنتهي ب AL sauf يعني باستثناء، تعني باستثناء. هذه الكلمات لدينا كمثال لهذه أمثلة لهذه المجموعة من الكلمات. لدينا cheval وجورنال باستثناء sauf أو باستثناء بال، كارنفال وفيستيفال. يعني بال وكارنفال وفيستيفال يتبع القاعدة العامة التي رأينا في البداية، وهي التي تتمثل في إضافة الحرف S أو X. بالنسبة للكا جينيرال أو حالة عامة، كما ترون بال وكارنفال وفيستيفال أضفنا S على fin لكل هذه الكلمات. وبالنسبة للشوفال والجورنال طرأ عليها تغيير، فأصبحت في الجمع شوفو وجورنو. لهذا صنفناها في الخانة الخاصة لو كا بارتيكولير أو الحالة الخاصة. عفوا. لدينا كمجموعة ثانية وهي مجموعة الكلمات التي تنتهي ب AIL sauf يعني AIL يعني مثال لهذه الكلمات éventail sauf باستثناء travail وإيميل وكوراي. يعني الكلمة مثال لهذه المجموعة التي يطرأ عليها تغيير. لدينا كمثال éventail باستثناء travail وإيميل وكوراي etc. إلى آخره، فلا يطرأ عليهم تغيير، يعني يتبعوا القاعدة التي رأينا في بداية الدرس، والتي تتمثل في إضافة S إلى نهاية كلمة. بهذا فإن عفوا éventail بقيت كما هي في أضفنا إليها S على fin. وترافاي تغيرت، ترافاي إيميل وكوراي تغيرت فأصبحت ترافو إيمو وكورو، يعني تغيرت. لهذا صنفناها في الخانة الخاصة لو كا بارتيكولير أو حالة خاصة، يعني تتغير، يعني لا تتبع القاعدة العامة التي رأينا في بداية الدرس. لدينا كمجموعة ثالثة لهذه الكلمات وهي الكلمات التي تنتهي ب OU. لدينا أمثلة لهذه الكلمات فو، فيلو، بيجو، كايو، إبو. هذه الكلمات تصنف في خانة الكلمات أو الكاب جينيرال الحالة العامة، لأننا فقط نضيف S أو X، لا يطرأ عليها تغيير يعني عند الجمع، تغيير ملحوظ أو تغيير كباقي الكلمات التي رأينا في المجموعتين السابقتين. فأصبحت مثلا فو أضفنا S، فيلو كذلك أضفنا S إلى نهاية الكلمة، بيجو أضفنا X، كايو كذلك أضفنا X، وإبو أضفنا الحرف X في الجمع. لدينا كمجموعة كلمات أو المجموعة الرابعة لهذه الكلمات، لدينا الكلمات التي تنتهي ب AU. مثال لهذه الكلمات tuyau، فهو مصنف في ضمن الكلمات التي أو الحالة العامة le cas général. أصبح tuyau avec X في نهاية في الجمع، tuyau avec X. مجموعة الخامسة وهي الكلمات التي تنتهي ب AU.
كمثال لهذه المجموعة وهي كالتالي: أو وصو، أو وصو. أضفنا كما ترون أضفنا إكس في الجمع، فأصبح أو، يعني أضفنا إكس، وصو أضفنا إكس كذلك في الجمع. وبالنسبة للكلمات المجموعة الأخيرة وهي كالتالي: مجموعة الكلمات التي تنتهي ب EU، وهي لدينا كأمثلة في المفرد cheveux، hébreu، cheveux، hébreu. كجنرال تصنف في القاعدة العامة cheveux و hébreu، cheveux و hébreu. أضفنا إكس لكلا الكلمتين في الجمع. بالنسبة لجمع الأسماء الصحيحة أو les noms propres، فلدينا هنا بعض القواعد التي تختلف عن أو القاعدة التي تختلف عن القواعد التي رأينا للتو. Les noms propres désignant les noms de famille sont toujours au singulier. يعني الأسماء الصحيحة التي تحدد الأسماء العائلية les noms de famille لا تتغير في الجمع. لدينا كمثال: les Richards sont venus s'installer aux États-Unis. les Richards يعني عائلة Richard أو les Richards sont venus s'installer aux États-Unis. كما ترون هذه الكلمة أو ce nom de famille يعني يسبقه l'article défini les في الجمع en pluriel، ولم نقم بإضافة أي علامة للجمع للكلمة أو le nom de famille أو الاسم العائلي Richard. كما ترون les Richards بقيت كما هي في الجمع. Les noms propres employés comme des noms communs prennent la marque du pluriel. يعني أسماء الجنسيات تقبل الجمع. Exemple: les Marocains، les Espagnols. les Marocains، les Espagnols. كما ترون كلتا الكلمتين تحمل علامة للجمع وهي S. les Marocains تنتهي ب S، و les Espagnols كذلك تنتهي ب S. Les noms propres de pays prennent la marque du pluriel. Les noms propres de pays prennent la marque du pluriel. يعني أسماء الدول تقبل كذلك الجمع. Exemple: مثال: les Antilles، les Canaries، les Philippines. les Antilles، جزر les Antilles، l'archipel des Antilles أو أرخبيل إن صح القول. les Canaries وكذلك جزر الكناري، les Canaries لأنها جزر تحمل كذلك S، ولي فيلبين كذلك تحمل العلامة الجمع S. بهذا أكون قد أنهيت درسنا لهذه الحلقة. إن كانت لديكم أي أسئلة أو استفسارات بخصوص هذا الدرس اتركوها لي في المكان المخصص بالتعليقات. أشكركم على متابعتكم، لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ولايك إن أعجبكم الفيديو. شكرا مجددا وإلى اللقاء.